الله الرحمن الرحيم. مساء الخير والرحمة والبركة على الجميع يا رب. عندنا فاصوليا يابسة، عندي هاي الماركة، أي ماركة عندكم. راح أخذ منه 1 كاب. راح نقعه بماي حيل بارد، طبعا الماي حيل بارد. راح نقعه من هاليوم اللي باكر الصبح إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. صباح الخير والرحمة والبركة يا رب. الفاصوليا عندي اللي نقعت البارحة، غسلته زين مرتين، ما خليت بيه ولا قطرة ماي. راح أعلقه على رقم 5 نمبر 5، وغليت عليه ماي. نشفته زين من الماي اللي اسمه اللي غسلته البارحة، لأن كان مخلي بيه شوية ملح. هاي الخطوة الأولى مالته. راح خليها هنا تفور لما يخلص هذا الماي طبعا. وعندي جدر اللاخلوة، أنا راح أسوي على طريقة قطايحي طيبة. طبعا طعمه بالزبدة بالماي جري. قبل ما يموع اسمه الدهن حطوا بيه اللحم، دجاج لحم، هو يروح معاه لحم طبعا، ما يروح معاه دجاج، بس هل موجود. حتى هو الزبدة تاخذ نكهة الزبدة المايجرين. هاي الخطوة الأولى مالته. وأخلي الفاصوليا تفور، وأنترمت لها بصل واحد، وعندي صوص توميتو، هذا لازم أنزل هذا لين أسوي هذا. وعندي هذا مال فلفل أحمر، بس إذا ما عندكم هذا فلفل أحمر نهائيا ما نحتاجه، لأن عندنا ريد بابريكا. هسه أشوفكم هو مع شوية شكر، حتى هسه أشوفكم هو شوية شكر وشوية معجون وفلفل أسود، بس هذول يروحون بيها، لأن راح نسوي على طريقة طايحة محيط طيبة. إن شاء الله تسووها وتجربوها ويعجبكم. وأنا حيل حيل أشكركم على اللايكات، حيل أشكركم. اليوم صرت 1000 حيل حيل أشكركم. أشكركم وأشكر اليوتيوب، أشكر الجميع. وأتمنى من الله رمضان كريم ومبروك إن شاء الله على الجميع يا رب. اللحم طبعا ما خليت نهائيا بيها ماي، بس هذا الماي هو ماله شوية. خليت بيها زبدة مع شفته، لأن قليته مع الزبدة حتى اثنين اسمه النكهة. هي طيبة.
طبعا ريحته بالبصل، أنا خليت بصل راس كبير ونص، واحد ونص يعني. أكيد ما تقدرون ترمونه. هذا ملح حتى البصل يطلع. البصل شلون صار، راح بس اللحم مالها سووها على نار حيل عالية حتى الفول يستوي، تنطينا طعم حيل طيب في البيت. من تفوتون بها نفس الأكل، ريحة الأكل إذا على نار لا. هذا الماء صورته. وهذا ماء اللحم شلته. شوفوا شلون طعنا لون حيل حلو. هذا الساعة بس راح اقلي بيها شوية صوص توميتو. الفاصوليا فورتها بس 3 فورات حتى بس لا يكون الماي مالها. هاي معلقتين كبار مع الأكل. هذا اللي اسمه وهذا الفلفل الأحمر. هذا ماكو، بس معجون عادي مع ريد بابريكا. بالمطاعم بالاسترال تشوفوا وجهه حيل كريمي ودهن، وهذا حيل مشهي. هي هاي اسمه الطريقة مالتهم. طبعا إذا نهائيا ماكو ماي جارين الزبدة نهائيا ماكو تستعملون الدهن العادي يصير، بس إذا أكو لا هذا أطيب. إذا ماكو نهائيا حسب الكمية تسووها. طبعا هذا أنا سويت بس كوب واحد مال ماي، كوب واحد مال ماي خليت بيها أول ما نقعت كوب كامل ماي، ومو فورت خليت بيها نص كوب ما أقدر حتى راح يسوي مع هذا هم. شوفوا البصل ترمته كتير كله راح مع فيها. شوفوا ما ظل فيها.
هي هاي المطاعم اللي يسووها نفس هذه الرسمة، كلها ما أخذت ساعة على الرسمة بما استوى. إذا اللحم تثرموه طبعا يطلع حيل أطيب. شوفوا الوجه هذا شلون صار. هذا فلفل أسود، لأن احنا نستعمل بهارات أكثر من الرسمة. إن شاء الله تجربوها وتطلع أحسن من هذا، وبألف عافية مقدمة. طبعا هذا عليه فلفل أسود أكثر من كل البهارات، أنا نهائيا ما خليت أي بهارات عليه، بس فلفل أسود.